فقال إني أجد في بدني ذوفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الذوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب هذه قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد وما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل فقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختار الله أتأذن لي أن أدخل معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأن رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي صاحب لواي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد ثم أتيت نحو الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بذتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء وأمي بيده اليمنى إلى السماء وقال السلام وقال اللهم إني هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعامتي لمهم لمي ودمهم دمي يلمني ما يلمهم ويعذرني ما يعذرهم أنا حرم لمن حاربهم وسلم لمن صالمهم وعدو لمن عداهم ومحب لمن أحبهم مني وأنا منهم فجر صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهبنهم رجسا وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا زمدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا قمرا ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذي هم تحت الكساء فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة معدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل يا ربي أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال له نعم قد أذنت لك فأهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مضية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله فقال وعليك السلام يا من وجه الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لأبي
علی لأبی یا رسول اللہ اخبرنی ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني برسالة نبي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيهم جم من شيعتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام وإذن والله فدنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة وقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني برسالة نبي ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جم من شيعتنا ومحبين وفيهم مغموم إلا وفرج الله همه إلهي آمين ولا مغموم إلا وكشف الله غمه إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا وقضي الله حاجته إلهي آمين فقال علي عليه السلام وإذن والله فزنا وسعيد وكذلك شيعتنا وفازوا وسعيدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وآل محمد. درود پڑھیے گا بآواز بلند. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. وہ جسے معرفت کرب و بلا ہو جائے، وہ جسے معرفت کرب و بلا ہو جائے، اس کو سلمان کی کیا بات ہے، بینائی عطا ہو جائے، وہ جسے معرفت کرب و بلا ہو جائے، سب مسیحا ہے محمد کے گھرانے والے، سب مسیحا ہے محمد کے گھرانے والے، نام بیمار جو لے لے تو شفا ہو جائے، وہ جسے معرفت کرب و بلا ہو جائے، ذکر عباس علم دار کیا کر ہر دم، ذکر عباس علم دار کیا کر ہر دم، تاکہ تو واقف آداب وفا ہو جائے، وہ جسے معرفت کرب و بلا ہو جائے. ہدیہ صلوات. اللہم صلی علی حدیث عیسیٰ کی تلاوت اور سلام کا نذرانہ آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے جناب جاوید رضوی صاحب. ان کی صحت و سلامتی کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھ دیں. یہ سالانہ 4 روزہ مجالس اعزا جو کہ اب 5 روزہ میں شامل ہو گئی ہے، ٹھیک 8 بجے شروع ہو جایا کریں گے. آپ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ وقت کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے مجلس اعظم میں شریک ہوں تاکہ مولانا کو وقت پہ ممبر دیا جا سکے، کیونکہ جب تک آپ لوگ نہیں آئیں گے تو مجلس بھی لیٹ ہی ہوتی رہے گی. میری ماں نے مانی کہانی علی کی، میری ماں نے مانی کہانی علی کی کہ حیدر کرے مدح خوانی علی کی. میری ماں نے مانی کہانی علی کی کہ حیدر کرے مدح خوانی علی کی. یقیناً مٹا دیتی ہم کو یہ دنیا، یقیناً مٹا دیتی ہم کو یہ دنیا، اگر ہوتی
پر محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یقیناً مٹا دیتی ہم کو یہ دنیا، نہ ہوتی اگر پاسبانی علی کی، نہ ہوتی اگر پاسبانی علی کی۔ میں ہدیہ کلام کے لیے گزارش کر رہا ہوں جناب ملک حیدر سے کہ وہ زیب منبر ہو کے بیوی کی بارگاہ میں سلام کا نذرانہ پیش فرمائیں۔ ان کی آمد پہ بلند تر صلوات۔